كتقهرني وكتعذبني. ما عمرني شفت معاها حتى النهار الابيض، اقسم بالله. امتى شفت النهار الابيض؟ تزادوا عندي وليداتي، هاد الوليدات هادو. المهم هي باطل، قالت لهم اودي انا شربت لولادي الشراب، اقسم بالله ما شربت. اخوان، السلام عليكم. اولا مرحبا بالمشتركين الجدد، واذا كنتي كتشوفنا اول مرة فعل الاشتراك وفعل معك حتى الجرس باش تبقى يوصلك كل جديد. اخي الكريم، هادشي علاش كنصحك ديما، صاحبة الماضي ما صالحاش للزواج. صاحبة الماضي ديما كتشتاق للماضي ديالها الموسخ، ديما كتشتاق لدوك الليالي الحمراء اللي دوزات في ايام الجري ديالها وفي ايام التقحبيل ديالها. صاحبة الماضي ما صالحاش للزواج. تبع القصة ديال الأخ وغتفهم مزيان. هذا راه تيحكي الواقع اللي واقع ليه، راه تيبكي تيحكي بالدموع. المهم بقيت غادي مستمر وغادي، انا ما بقيتش معمر راسي انا بداك الاكاذيب ديال الاسرة ديالها. الحمد لله خدمت عليها وتقاتلت وفرشت مع حالي غادي، وكنكافح وكنتجاهد وعايش معاها مده 7 سنين وهي كتغدرني وكتعذبني. ما عمرني شفت معاها حتى النهار الابيض، اقسم بالله. امتى شفت النهار الابيض؟ تزادوا عندي وليداتي، هاد الوليدات هادو. المهم ماشي مشكل. السيدة كتغدرني وانا غادي عايش معاها، كتخونني مع شي نماذج كانت معاهم في الاول، شي نماذج دفتر الوسخ، الله ياخذ فيهم الحق والله يسمح لهم. في نفس الوقت ما عندكمش امواتكم، ما عندكمش خواتاتكم، ما عندكمش الاسر ديالكم، تتشتتوا بين العائلات، الله ياخذ فيكم الحق الظالمين. المهم ما عليناش. السيدة وغادي معانا على نيتي، غادي مع مده 7 سنين وانا غادي على نيتي حتى لهاد الاواخر ديال كورونا فاش بريحونا من الخدمة شهر 2، فهمتي؟ المهم في رمضان، المهم مكافح وكنهضر مع الدراري وكيتعاونوا معايا المحسنين الدراري، اقسم بالله لا بغيتو نسميهم، ما بغيتوش ماشي مشكل. المهم كيتعاونوا معايا المحسنين في سبيل الله، كيتقداو لي التقديه وكيعطيوني الفلوس، وكنشد داك الدعم ديال سيدنا الله ينصرو والله يطول ليه العمر ديالو والله يغلبوا على الشعب ديالو، الله يوفقه في الحياة ديالو هو والاسرة ديالو. المهم السيدة كتخوني سيدي ليلة العيد، وقع ليا بيناتها مشكل انا وياها، ياك صيفطات مشيت عند ال gendarme ديكلارات بيا، ضربنا انا وياها ديكلارات بيا، نسات داك الخير ديالي. كانت كتقول لي انا انت هو با وانت هو امي وانا كنبغيك وكنبغي ولادي، وهذا الشيء راه اكاذيب، والله ما كتبغي ولادها اقسم بالله. مشات داتني لعند ال gendarme ومشيت، قلت ماشي مشكل، عيطوا عليا النهار ديال العيد، مشيت لعندهم وصالحونا وبست ليها، قال لي بوس لي على راسها وبست لي على راسها وجبتها للدار وقلت ماشي مشكل، وبقينا معزولين انا وياها، وكتهضر مع العاشق ديالها في التليفون، اقسم بالله. وها بنتي الا بغيتوها حتى هي تهضر تقول هذه الكلمة، راه هي تقول راه فيها 12 شهر وما غاديش ترشيها ب 100 درهم ولا 4000 ولا حتى مليون. المهم تفارقنا، صيفطاتني للحبس. اولا صيفطاتني للحبس، دوزت عيطوا عليها ال gendarme، حطات عليا باطل، قالت لهم اودي انا شربت لولادي الشراب، اقسم بالله ما شربتهم الشراب، انا شربت الشراب زعما قلت باش نتصالح معاها، وهي كبرات المشكل. مشات قلت لها وانت منين شربت انا نشط، وهي فيلماتني دارت لها فيديوهات مزيفين، وكون شربتهم الشراب يمشيو يديروا لهم التحاليل، راه كاينين التحاليل تبارك الله، راه الناس متقفين، الله يوفقكم. الا تصابوا هاد الدراري انا شربتهم الشراب عدموني، حكموا عليا باش ما بغيتو. المهم ما عليناش. السيدة مشات قالت لهم انا كنضربها وكنعذبها وكنعنفها، اقسم بالله العلي العظيم ما كنعذبها ولا كنعنفها، الا هي اللي كتعذبني، هي اللي كتعنفني، وانا صابر. علاش؟ على قبل هاد الملائكة، اشنو ذنبهم؟ ماشي مشكل. صيفطاتني للحبس على الباطل، بحق لا اله حق، وربي هو اللي كيشوف، حيت كون كنت ظالم راه غادي يجي من جهة ولادي. كون كنت انا ظالم ولادي راه غيجي من جهتهم، راه ما غاديش يرحمني ربي، راه ربي يمهل ولا يهمل. المهم السيدة صيفطتني للحبس، غلب عليها ربي بالنية ديالي، حيت انا محبوب عند الله ومحبوب عند كلشي، اقسم بالله العلي العظيم. وربي غلبني عليها ودارت لي التنازل، دارت لي التنازل وعيطت عليا الام ديالها، قالت لي اجي تغدى عندي يا ولدي. قلت لها مرحبا، قلت لها ما نقدرش نجي عندك اميمتي، قلت لها انا راه باقي طالع عليا الدم داكشي اللي دارت ليا في بنتك. قالت لي راه.